يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. نعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل نيمو 3D كيك. اول حاجة انا قطعت طبقات من الكيك على شكل شبه مثلث لان ده شكل السمكة، وهحط طبقتين من الكيك وبينهم كريمة الزبدة. طبعا ده الشكل المبدئي للسمكة، ولسه هننحت منه عشان نوصل لشكل السمكة الحقيقي. من تحت بتكون بكيرف شوية، فهنشيل شوية من الكيك من تحت ومن فوق كمان. وبعدين هحط جزء تاني صغير من فوق، عايزاها تكون أعلى شوية، وطبعا هنحت منها لحد ما تاخد شكل السمكة الانسيابي اللي احنا عارفينه. وبعدين هبدأ أحدد مكان العين، هعمل تجويف في الكيك لجوه شوية، ده هيكون مكان العين. بعد ما وصلت للشكل اللي أنا عاوزاه، هبتدي أغطيها كلها بكريمة الزبدة. طبعا دي الطبقة الأولانية من كريمة الزبدة اللي هي الكرامب كوت. وطبعا هاخد بالي وأنا بغطيها بالكريمة من مكان العين إن أنا مقفلوش تماما، لازم يكون مجوف عشان لما أجي أحط عجينة السكر أقدر أوصل للتجويف ده بسهولة. حسيت إن في جزء لسه مش مظبوط، فمفيش مشكلة خالص إن احنا نشيله ونحط كريمة زبدة تاني. طبعا بعد ما اخلص اول طبقة من كريمة الزبدة هحطها في التلاجة تمسك شوية، وبعدين هبتدي احط الطبقة التانية من كريمة الزبدة. بس قبل ما اعمل كده هظبط شكل الوش بكيك ممزوج بكريمة زبدة عشان اقدر اعمل تفاصيل الوش، لو خدوده عالية شوية او الجزء بتاع الجبهة عالي شوية بين العينين عالي شوية، اقدر اظبطه بمعجون الكيك اللي انا عملته. وبعدين هغطي الجزء اللي انا ظبطته بمعجون الكيك بكريمة الزبدة برضو. بعد ما سبتها تستريح شوية هبتدي احط الطبقة التانية من كريمة الزبدة.
بعدين هنبدأ في مرحلة عجينة السكر. لون السمكة نيمو بيكون أورنج، فعملنا عجينة سكر لونها أورنج وفردناها على السمكة، وبدأت أشيل الزيادات. وعشان أخلي شكلها بيلمع دهنتها بزيت جوز هند. بعدين عملت ديل للسمكة من عجينة السكر الأورنج، ولزقتها بمية في مكان الديل. وبعدين بدأت أعمل الخطوط اللي في جسم السمكة اللي لونها أبيض من عجينة سكر بيضة. بيكون عندها خط رفيع قدام وخط أتخن شوية ورا في جسمها من ورا. وعند الديل كمان بيكون فيه جزء أبيض. وبعدين هبدأ أعمل العينين. طبعا التجويف هيكون كله بالأبيض، اللي هي العين بتبقى لونها أبيض وجواها الجزء بتاع الملون بتاع العين لونه برضو أورنج. وبعدين الدايرة الأصغر خالص لونها أسود. وبعدين قطعت البق من عجينة سكر سودا. واسنانه بعجينة سكر لونها أبيض. بعدين بدأت أعمل الزعانف. الزعانف برضو من عجينة سكر أورنج، وبدأت أعمل فيها خطوط عشان تبقى شبه الزعنفة الحقيقية. بيبقى فيه زعنفة صغيرة في الآخر وزعنفتين صغننين في الجنب. وبعدين اديت شادو اسود شوية للخطوط البيضة. وده الشكل النهائي للسمكة نيمو. أتمنى تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة بنعملها، وأشوفكم التورتة الجاية. باي باي.